السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا فيكم بحلقة خيط حرير على حيط خليل. تابعونا خلينا نشوف حد حيعرفها اليوم ولا لا. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ طيب. طيب. طيبة؟ وش اسمك؟ ريماس. وشو؟ ريماس. ريماس؟ ريماس كم عمرك؟ 4 سنين. كم عمرك؟ 4. 4 سنين؟ اي. ان شاء الله عمر كله يا ريماس. ريماس قولي لي حيط خليل، قولي لي خيط حرير لحيط خليل. حيط خليل لحيط خليل. 5 مرات. ها؟ قولي لي كم عمرك؟ 4 سنين عمرك؟ احكي 4 مرات خلاص. كم؟ 4 مرات. 4 مرات؟ ايه، خيط حرير لحيط خليل. ها، حيط خليل، حيط خليل. ايه، خيط حرير على حيط خليل. ها، حيط خليل. قوليها 3 مرات. قوليها 3 مرات خلاص، زي ما اقول لك ابوك. خيط خليل. حيط خليل. طيب قوليها كمان. قوليها. حيط خليل. خيط حرير على حيط خليل، خيط حرير على حيط خليل. يلا. حيط خليل على حيط خليل، حيط خليل. على حيط خليل. السلام عليكم. وعليكم السلام. تطلع على عمو، كيفك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. شو اسمك؟ ميسان. شو؟ ميسان. ميسان؟ شو اسمك يا ميسان؟ طيب كم عمرك؟ 7. 7 سنين؟ طيب ليش هيك تروح تبعد وترجعي؟ ميسان، تعرف شو هي الجملة ولا أعيد لك إياها؟ عيد. طيب احكي لي خيط حرير على حيط خليل 5 مرات وبعطيك هدية. خيط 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 خليل، خيط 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 خليل على خيط خيط خليل على خيط خليل، خيط خليل. بدون ما تضحكي. خيط خليل على خيط خليل. خيط حرير على حيط خليل. حيط خليل على خيط حرير. خيط حرير على حيط خليل. يلا احكيها 3 مرات، 4 مرات، 3. حيط حرير على خيط حرير. كمان. خيط حرير على حيط حرير، خيط حرير على حيط حرير. حيط حرير على خيط حرير. خليل. آخر مرة. خيط حرير على حيط خليل. خيط خيط خليل على خيط خليل. ريلخ خلع ريلخ خلع ريل ريل ريلخ خلع. غلط. خيط خليل، خيط خليل على خيط خليل. Hi. Yes. Hi. Come on, come on, come on. Hi. Yes. How are you? Fine, thank you. Okay, please see here. What's your name? I'm Art. What? Oh, hi. How old are you? I'm 52. Why? 52? Yes. Oh, we're not. Okay, I wanna say something, and you say that again. 5 more. What's that? Okay. خيط حرير على حيط خليل. Something in Arabic. Again? Sorry. خيط حرير على حيط خليل. كيت حليل كات حليل. Yeah. 5 more. كيت حليل كات حليل. كيت حليل كات حليل. كيت حليل كات حليل. إلى إلى كيت حليل كات حليل. إلى إلى كيت حليل كات حليل. خيط حرير على حيط خليل. كيت حرير كات حليل. خيط حرير على حيط خليل. كيت حرير الهات. I'm sorry. كيف. كيفك؟ طيب. شو أخبارك؟ طيب. شو اسمك؟ اسمي عبد الله. عبد الله؟ عبد الله كم عمرك؟ عمري 4 سنين. إن شاء الله العمر كله. عبد الله بقول لك جملة، قولها 3 مرات بعطيك جائزة. okay؟ قول لي خيط حرير على حيط خليل. ايه. ايه قولها مرة ثانية، خيط حرير على حيط خليل. خيط حرير على خيط حرير. 4 مرات. انت قولها خيط حرير على حيط خليل، خيط حرير على حيط خليل. خيط حرير، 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 خيط حرير. شلونك؟ فيصل. شلونك؟ شلون لونك فيصل؟ ايه. شلونك يعني كيفك؟ كيفك؟ الحمد لله، انت كيفك؟ الحمد لله، كيفك؟ ايش اسمك؟ فيصل. فيصل كم عمرك؟ 2 سنين. سنتين بس؟ ايه. لا سنتين، ما شاء الله. طب فيصل صعب تقول الجملة، تحاول تقولها؟ ايه. طيب قول لي خيط حرير على حيط خليل. خيط الحريرة. كمان. قول هيك 4 مرات، خيط حرير على حيط خليل. خيط خليلة، خيط خليلة، خيط خليلة، خيط حليلة، حليلة، حل حل حليلة، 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 حل حل حليلة. خيط حرير على حيط خليل. خيط حليلة، خيط حليلة. خيط حرير على حيط خليل. خيط حليلة. كيفك يا أمورة؟ الحمد لله. شو اسمك؟ تالا. تالا كم عمرك؟ 6 سنين. إن شاء الله عمر كله. تالا، تالا بدي أعطيكي جملة صغيرة، احكيها 4 مرات بعطيكي إجازة، okay؟ احكي لي خيط حرير على حيط خليل. يلا. شوف انصدمتي. يلا تعي. تعي تعالي تعي تعي، لا تخافي حبيبتي، احكي لي خيط حرير على حيط خليل، ما بتخوف، جملة عادية. احكي خيط حرير على حيط خليل، خيط حرير على حيط خليل، خيط حرير على حيط خليل، قوليها 3 مرات. وشوي شوي. يلا 3 مرات بس، 3 مرات، تعي تعي تعي. وهيك مشاهدينا الكرام وصلنا لنهاية الجزء الأول من حلقة خيط حرير على حيط خليل. ركزوا معي فيها مرة ثانية، خيط حرير على حيط خليل، واستنونا واحفظوها للجزء الثاني، وإلى اللقاء.